شاب عراقي يحرق سيارته اللي حقه 40 مليون دينار عراقي. طبعا اسألك بالله، هاي السيارة لو رايح بايعها، تمام؟ رايح بايعها وتنطي لكل عائلة 200,000 دينار، تدري شقد راح تكسب اجر ودعاء؟ تمام؟ تعرف شقد راح تنطي للعائلة كم شخص محتاج راح انو تفرحه؟ بس هاي مو يمك، حرام انت عراقي والله، لك والله تفرح ناس هواي ومحتاجة، كل واحد 100,000 دينار او 200,000، يا تروح تتسوقلهم بهالرمضان بهالعيد اللي جاي، اعتبرها عيدية تنطيها، مو حرام؟ يعني اني ما عادي، يعني انت اذا انت فلوسك كثيرة بس الك، يعني الناس راح تشوف بس راح تتحسر اللي ما عندهم. فأتمنى انو تراجع الفيديو مالتك، فدوة لقلبك.